بقرايتي على خاطرك. تضحي وتضحي بعمرك ولا لا يا بابي. ما نوصيكش على قرايتك، هي سلاحك في الدنيا، هي اللي باش تردك مع حر. نانا سبقتني. عجبتني الركشة وانا نطيب في الملوخية وشوية وانا نحدد، وزدت ركبت شيشة قبل ما نرقد والله قهوة. باهي اللي يتنفس انترنت اختار ركشة.tn، فيه احسن الافلام والسيريات.